جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. مرحبا. مرحبا بكم. عسلامة. اهلا سي انيس. مرحبا. صحيت. مرة أخرى فرحانين برشا اليوم اللي احنا معاكم الليلة. دورة ثالثة. دورة ثالثة، دورة مهمة برشا في حياة المهرجان نتصور، مش هكا؟ ان شاء الله كل عام احنا حيين بخير، وان شاء الله في الدورة 30 و300 وجمهورنا العزيز معنا ديما ان شاء الله. ان شاء الله. بدينا في ظروف صعيبة، بدينا في ظروف تاع مقاومة الارهاب من الضربة الاولى نتاع سوسة، و on a tout fait باش ما نبطلوش، ومش مبطلين، ومش ما احناش مبطلين، مش مبطلين على خاطر الرسالة اللي نحبوا نوجهوها للارهابيين، ولانه مع ثقافة الحياة وتبقى تونس حيه ديما بينا وبالموسيقى وبالايقاع وبالحياه. شنو بكات عيوني. الجيب ولا يحسب شايب مش بالله، الجيب الجيب وما يحسب شايب مش بالله، فني مش هيك ايضا اللي من زيك بوق البحدينيات عندي في المعنى تذبيني تعرفوني. نشكر بالخصوص سي انيس المدير المهرجان انيس بوفريخه، نحب نشكر انيس الغربي، نحب نشكر زاد شكون اخر We Love Sousse. اي نعم اي نعم، تعبوني وتعبتهم الحقيقة. جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها.